سلام وتحية لمتابعي المنصة الإعلامية للحركة البيئية اللبنانية. أهلا وسهلا فيكم على بودكاست يهتم بقضايا البيئة، مشاكلها وبعض اقتراحات الحلول. بحلقة سابقة استقبلنا الأستاذ روجيه سعد، حكينا عن حماية طير الحسون بلبنان. أستاذ روجيه سعد، أهلا وسهلا فيك بحلقة تانية نحكي فيها عن الطيور المهاجرة، لأنه حضرتك رئيس جمعية ناشطون لحماية الحسون والطير البري. شكرا إليك، شكرا على التأهيل وميرسي كتير. ونحن كتير بنكون مبسوطين لما نكون عم نحكي عن الطيور ونهتم. أهلا وسهلا فيك، ونحن أكثر. بالحلقة الماضية حكينا بالتفصيل عن طير الحسون، وقلت لي أنه كمان الطيور المهاجرة يلي بتمرق بلبنان إلها دور بالمنظومة البيئية، وأنتم بالجمعية بتهتموا فيها، وخصوصي أنت شخصيا عندك هذا الشغف للطيور. صحيح. خبرنا كيف بتشتغلوا هالشي بالجانب التوعوي والجانب القانوني. الطيور المهاجرة إلى أساس كبير بلبنان، لأنه هو مركز تاني أهم مركز لمرور الطيور المهاجرة بالعالم. يعني تمرق ملايين الطيور بلبنان، إن كان بهجرة الربيع بيبقوا جايين من أفريقيا راجعين على أوروبا للتكاثر، بهجرة الخريف بالعكس تمام بيرجعوا كمان على أفريقيا بعد ما يتكاثروا، بيرجعوا مع الفراخ تبعهم. مع الفراخ بيعملوا إسكال عنا، بيعملوا إسكال وبيعملوا فراخ وبيكملوا بيتكاثروا ببلادهم بأوروبا أو بالمناطق اللي رايحين عليها آسيا. وبلبنان بعض الأحيان بيصير في تكاثر هون بلبنان إذا تركناهم. شو هن هالطيور أستاذ روجيه؟ الأكثرية هي الطيور الكبيرة اللي مثل اللؤلؤ السيجان، مثل البيليكان البجع، مثل النسورة. بلبنان بيمرق تقريبا كل أنواع الطيور اللي بتمرق بالعالم، يعني الأوروبية أو الأشخاص اللي كانوا عم بيجوا على لبنان يعملوا برود واتشنج بينصدموا قديش بيشوفوا كميات كبيرة من الطيور اللي بتمرق، لأنه هو يعد لبنان مثل باتل نيك، مثل ممر صغير بين أوروبا وأفريقيا يعني والبلدان اللي بعدنا. نعم. لأنه هو الخط صغير كلوار. ما رح يمرقوا فوق البحر الطيور الكبيرة، لأنه بيستفيدوا من الهواء السخن تيعلوا يفتحوا جناحهم ما يتعبوا هن ورايحين برحلة طويلة. نعم. كرمال هيك بيمرقوا بلبنان، وخضار لبنان وجماله بينبسطوا فيه، وبيقدروا يغطوا بأماكن كتير ليرتاحوا. المناطق الساحلية بس ولا فوق الجبال كمان؟ لا، بيمرقوا وين ما كان، بين الجبال بيمرقوا. بين الجبال نعم. بالنص بيمرقوا بين الجبال، وبيغطوا بالسواحل اللي قادرين يغطوا فيها بأماكن معينة، بالبقاع، بالجنوب، بكتير مناطق بلبنان، وبيرتاحوا. هذه الطيور الكبيرة ما عدا النسورة. يعني النسر اللي بقول بلبنان إنه ما بنشوف نسورة، في نسورة بتمرق بلبنان، في نسورة معرضة للانقراض. يعني بالمبدأ كل نسورة معرضة للانقراض، بس انقراضها بيمرق بلبنان. من الصقور، من البوم، من الطيور الصغيرة المغردة مثل السنونو بنشوفه بأول الربيع اللي بياكل برغش وبيهتم فيه مثل ما قلت، له أهمية كتير كبيرة. نعم. مثل في كتير أنواع مثل الشحرور، مثل البلبل، في كتير طيور بتمرق بهالأجواء عايدة على مناطق. وانتم بالجمعية بتعملوا كمان هالشغل انه تحصون وتشوفوا مين مرق وعددهم وهيك؟ الشغل هيدا كتير مشين الأمور لدراسة علمية. بتعمل دراسات علمية. كتير مرات عملنا مراصد لمراقبة الطيور بعدة مناطق، خاصة بالمحميات. بنطلع بنعمل مرصد على مدة شهر، ومنعد الطيور اللي عم تمرق قديش في أعداد عم تمرق بلبنان، شو أنواعها كلها، ومنسجلهم. ومن سنة لسنة بنشوف شو عم يمرق، إذا عم بيزدادوا نفس الطيور، إذا عم بيصير في نقص، حتى إذا شفنا أنواع جديدة ممكن يمرق مثلا طير مش مارق قبل. مين بيعمل معنا تقارير؟ يعني بتصير التقارير رسمية هيدي وكلهم كلها تسجل. يعني فولونتيرز كتير، كلنا فولونتيرز، نحن بالجمعية كلنا فولونتيرز. نعم. ولما نطلب فولونتير لهيك مراصد كتير بيجوا، عن جد كتير بيجوا، بيحبوا يراقبوا الطيور، بيحملوا الكاميرا، بيحملوا الناظور، بيراقبوا، بيسجلوا، بيقولوا شفت هيدا. بس هاي التقارير إذا دقيقة وهيك يعني ممكن استعمالها بوزارة الزراعة، بالوزارات، البيئة طبعا، وزارة البيئة أكيد، لأنه هيدي الدراسات مهمة كتير يعني، وخاصة أنه من سنة لسنة عم تنعمل وبالموسمين.
بهالطريقه بنعرف شو في انواع عم بيمرق بلبنان، بنعرف شو في انواع لاول مره بتمرق بلبنان، او في انواع بطلت مرقت. يعني في طيور كانت تمرق وبطلت يا بتكون غيرت مسارها، بطلت تمرق مثلا فوق لبنان، غيرت المسار، او انقرضت، او ما بنعرف نعم. شو السبب، اسباب. بالعكس نحن بنحكي مع الخبراء بس هي كلها معلومات مفيدة لنعرف. بنسجلهم، بنحطها بالداتا عنا بالجمعيه، وسنه بعد سنه بنعرف الفرق قديش في. مثلا ليش بيصير في طيور ممنوع صيدها بعض الاحيان؟ لانه بنبين انه في طيور خف الاعداد تبعولها، سو بتمنعوا الصيد. مين بينمنع هالطير ممنوع مثلا يبقى اوقات مين بيعمل نازل هالشيء؟ باللايحة. وزاره البيئه، المجلس الصيد الاعلى يلي فيه خبراء طيور، يلي تابع لاي وزاره؟ مجلس تابع الصيد لوزاره الأعلى. البيئه. وزاره البيئه هو القانون بيجبر انه هالمجلس يجتمع. لما يجتمع بيقرر شو في انواع طرائد ممكن تنحط بموسم الصيد، اذا بيقدروا يبلشوا الموسم، عاده بيكون من ايلول ورايح. نعم. ويوضع كمان لائحه طرائد مسموحه واسعه باعداد ممنوع بس وزاره البيئه ما عندهم سلطه تطبيق القوانين، يعني وزاره الداخليه بدها ما تمنع. عندهم ضابطه عدليه. لا. بس عندهم السلطه يعملوا القوانين. نعم. القوانين وزاره الداخليه هي اللي بتقوم بالواجب. نعم. والسنه كان كتير حلو، طلعت قرارات من وزاره البيئه ووزاره الزراعه ووزاره الداخليه، اشتغلوا مع بعضهم. إيه، صار لنا مده يشتغلوا مع بعضهم. يعني خلال هالسنين المرقت بيشتغلوا على طول مع بعضهم، ضروري بيطلعوا هالمراسيم. بهالطريقه بتقدري تاخذي قوه اكثر. يعني نعم. هيك صار عندنا ضابطه عدليه، صار عندنا قوى امنيه مجبوره تنفذ، سلطه قصدك. صار في عندك مرسوم طالع مجبورين ينفذوا فيه. بالرغم من انه يعني نسمع صراخ القواسين تما نقول، لانه الصياد المستدام هو بنفسه ما بيخالف. حبيت كيف بتفرق بين الصيادين والقواصين. اكيد. بالحلقه الماضيه استعملت تعبير ثاني، فرقعجي. نفس الشيء، لكن الصياد الفرقعجي الحقيقي اللي بيحترم المستدام بتسميه، الصياد المستدام بيعرف انه هي الطير مش لازم نتصيده. وهيدا الصياد المستدام هو يلي بيساعدنا بكل شيء. حتى هو مصلحته انه ما يصير في قواس بالربيع، بالخريف او بالموسم اذا صار في صيد تتكاثر طيور وتجي طيور كبيره سليمه. مش بهالوقت اوصوا الام والبي، اوقات بكون في مثلا فراخ بعدها. نحن عم نحكي بالربيع عاده بكون في تكاثر. لا حرام، تكاثر كثير مرات. بيجي مثلا شخص فرقعجي، مثل ما قلنا، خلينا على كلمه فرقعجي لانه نعم. هي بتلبق لهم. بيوصل البي والام، بيموتوا الفراخ بالعش تبعهم، مين بده يطعميهم، او العكس تمام. يعني فالطيور المهاجره نعم. الى مهم كثير سيك بالعالم كله. يعني هي منا بس بلبنان، يعني المسار اللي بلبنان هو مسار لبناني بين اوروبا وافريقيا. اما في عده مسارات بالعالم، في بامريكا، في باوروبا، في عده مسارات. كل الطيور بتهاجر على طول من دون فيزا، بتمرق فوق كل الدول، ما بدهم فيزا ولا باسبور. قبل الهواء قلت لي بدك تحكي على الجانب البيئي لموضوع الطيور المهاجره، لها دور بيئي طبعا. انا بدي بالطبيعه. نحن ضروري نقول للناس ليش هالطيور مهمه، مش لانه بس انه شكلها حلو ومنظرها حلو، لانه بتعطي السلام ونشوفها حلو. هيدي الطيور اهميتها اكبر بكتير من هالشيء. اهميتها اول شيء بتحد من القوارض. يعني 3/4 الطيور بتمرق بتاكل فيران وجرادين، بتخفف القوارض، بتاكل الحياة السامه. يعني الطير هو بيعرف اذا هيدي الحية سامه او لا. يبقى بالسما، علو بالسما ويشوفه على الارض. واو. بينزل بياكلها وبياخذها، اصلا بيعيش عليها هو، يعني مش عم ياكلها ليخلصنا منها. لا هو عايش عليها. هيدا هو اكله. نعم. هيدا هو اكله. في طيور كمان بتاكل حشرات، مثل قلنا سنونه بياكل برغش قد وزنه، بياكل يوميا اكثر من 400 برغشه، وبيضل بالسما يبرم وشكله حلو. انا بحبه كثير لسنونه، يعني بخلصني من البرغش، بكره البرغش. اكيد لا حقيقه. يعني نحن لو ما بنقوي سنون وبنتركهم يعيشوا ويتكاثروا، منا بحاجه لمبيدات سامه، ولا بحاجه لنحط بالبيت فاف او غيره او شيء. هذه علاجات طبيعيه بيئيه. هي الطيور كلها اذا بنترك المنظومه البيئيه تشتغل كما يجب، ما بنعود بحاجه للسموم يلي بنستعملها. في طيور مهمه جدا للغابات وللشجر يلي بنشوفها بعض الاحيان، شجر صنوبر بيبس. هي طيور الكوكو. ليش بيبس الشجر؟ لانه في دود الصندل بيجي عليها وبيبسها للشجره، بيعيش عليها. بس هيك بنشوفه نحن على الشجره مثل تقريبا قطن، بتشوف على الشجره. نعم. كانوا في قطن. هذا القطن ما في شيء بياكله غير الكوكو. اسمه طير اسمه كوكو. اسمه الكوكو. كيف شكله؟ شكله رمادي وهيك طويل ومنقاده اصفر، وهو الوحيد يلي واحد من الطيور يعني
يلي بياكل هيدي الدودة وبيمنع انه الشجر تيبس، وبيخلص الصنوبر من انه اكيد يموت. اكيد الصنوبر والارز وكل الشجر، لانه الدود الصندل كتير خطر ولانه كتير مشوي. ما بيقدر واحد يمسكه بايده، يعني الطير بيقدر يعني احنا البشر ما فينا نتعاطى بصير معه. مجبورين نرش مبيدات. هالمبيدات شو بتعمل؟ مش بس بتقتل الدود، بتقتل الحشرات اللي على الشجر المفيدة، يلي مش لازم بتروح الاعشاش للطيور بتيجي طبعا. بتلاقيهم. يعني كتير مرات النحل بكون بهالشجر، ممكن ان النحل يموت. اذا استعملنا مبيدات، في مبيدات بوقت معين ما لازم تستعمل، يعني بيجبروا يستعملوها بكميات كبيره وبيطلعوا بيرشوهم بالهليكوبتر بعض الاحيان كرمال يقتلوا هالدوده. اتركوا هيدي الطيور تعيش. حتى الهدهد، كنا عم نحكي عن الهدهد من شوي، الهدهد مهم كتير كتير، بيقتلها لدود الصندل وهي على الارض بياكلها. بتكون بعدها ما صارت، بتكون بعدها بالارض بعدها ما كبرت وطلعت بيقتلها. الحسون بيقتل كمان دود الصندل. ايه في مجموعه طيور، في السفريه اللي لونه اصفر بيجي كتير حلو شكله، كمان بياكل هيك قصص. قديش حلوه هالمنظومه البيئيه لو الانسان بيتركها وما بيتدخل فيها. لو بيتركها تعيش مثل ما هي، الانسان بيعيش بسلام وما بياكل مبيدات وما بيتسمم بعض الاحيان من وراء عدم ترشيد استعمال المبيدات يلي كثير مرات عم بتسمم الانسان. ما عدا بعض الاحيان هالطيور بتاكل شيء ميت اكل متسمم بياكل منه بيموت. يعني حكيت عن الاشجار بس ما حكيت عن الزراعه، عن اكيد كمان لهم دور الطيور الطيور المهاجره كمان بيزرع اورجانيك، عم بيزرع زراعه اورجانيك، عم بيزرع لهم اكل للطيور حوالي هالزراعات تيجوا ياكلوا منهم وينظفوا لهم الزراعات. حلو كتير. انا استاذ رجاء بدي اهنيكم على الحملات اللي عم تعملوها على السوشيال ميديا اللي عم تترك اثر كتير كبير بالناس. بس قلت لي انه قبل الهوا انه بتحبوا تلتقوا مع الناس اكثر من اكيد من السوشيال ميديا، في فاعليه اكثر. انا بحس اللقاء المباشر احسن بكثير لان بصير في تفاعل اكثر. نعم. بتقدر تشوفي شعور الشخص بوجهك كيف عم بفكر، يعني حتى هو بيقدر يفهم اكثر. صحيح. نقدر نحن نفرجيه يلمس بايده هذا الطير شو هو، او يلمس بايده القصص، لانه نقدر نحط له مثلا مثل باوربوينت او نجيب معنا طيور فرجيهم يشوفون بشكل حقيقي مثل ما هو الطير، او مش بس صوره. مثلا ليش نحن عم نخبره هيك، ليش مثلا هيدا ممنوع هيك، ليش بيقدر يشوفون دغري يشوفون، يعني بيقدر يفسر عنهم بسهوله. لانه هيك توصل للانسان انا بلاقيها افضل بكتير. السوشيال ميديا كتير عم نقوم نحن بنشاطات، بس بحسها انا كامبين عم تعملوا حملات، عم نعمل حملات كتير. انا تقريبا يوميا بعمل حملات على السوشيال ميديا بس، وعم بيصير في تفاعل وفي كتير اشخاص بيقولوا يعني بيشكروني. بس بالرغم من هيك اللقاء اجمل بكتير. وكيف اذا كان اللقاء بالطبيعه بهايكينج ونروح نتمشى ونتسمع صوت الطبيعه ونتسمع صوت الطيور. بدي اختم معك استاذ رجاء، شو حلو حماسك وحبك لهالطبيعه. باقتراح منك، هالكلوار يلي سميته لبنان، هالكلوار يلي بيهاجروا الطيور وبدهم يمرقوا فيه مجبورين بهالكلوار الحلو اللي اسمه لبنان، شو لازم نعمل نحن؟ خطوات قوانين عنا عم نجرب نطبقها، بس هل عندك اقتراح عنده فاعلية أكبر تطلق نداء للبنانيين إنه يستوعبوا إنه هيدا الكلوار لازم نحميهم لهالطيور؟ كيف تفتكر فينا نعمل حملة قوية تعطي نتيجة اللبنانية يشوفوا هالكلوار ويصيروا يحترموه؟ كلام كتير حلو، لأنه لبنان ممر حلو كتير. وبالنسبة لي بفتكر الحل يصير فيه توعية عبر الوسائل الاجتماعية على التلفزيونات. لو كانت دقيقة يمرقوا دقيقة مثل ما بمرقوا في أخبار صغيرة هيك، دقيقة كل يوم 4-5-6 مرات بالمدارس، ويصير في حزم جدا من القوى الأمنية بتطبيق القوانين. تطبيق القوانين هي اللي بتقدر توقف هالمجازر اللي عم تصير. نعم. وزيادة نحن لازم نوصل صوتنا برا نحن بيعتبرونا بلاك سبوت، بيعتبرونا المنطقة السوداء. شنو بلشوا الطيور يفوتوا بلبنان؟ مين بيعتبرنا بلاك سبوت؟ الأوروبية. بيعتبروا انه نحن بلبنان بلاك سبوت، يعني محل بيموتوا الطيور. ايه بيقولوا دغري شو نبلش الهجرة بصيروا يحكوا معنا ويحكوا مع الجمعيات كلها انه انتبهوا، ما بيحطوا لهم GPS باجريهم عم بيمرقوا، بيعملوا دراسات. هن مش عم مش هن لبنان بيحطوا لهم GPS، بيعملوا دراسة الطير وين راح وين وصل.
بيبقوا ناطرينه وعاملينه بيعملون احتفالات ببلادهم. بيبقوا ناطرينهم انه جايين اليوم، وبس يسافر كمان بيبقوا لانه لهم هالهجره مهمه. الهجره مهمه، والطير بالنسبه لهم مثل الارزه نحن عندنا بلبنان. يعني يعتبروه هن مثل ابنهم. وفي بعض البلدان حاطينها لعند، حاطينها على بيتلفونكم بس بيقولوا لكم انتبهوا ما تخلوا حدا يقوصهم، ولا بيقدموا مساعده تقنيه؟ بيجربوا يقدموا مساعده، بيساعدوا كثير. اي انواع من المساعدات؟ بانواع المساعده، التوعيه، بانواع الدعم، انه نقدر نعمل ايفنتات نفسر للعالم، نعمل توعيه بالمدارس، بالجامعات، بالبلديات، مع القوى الامنيه كمان. القوى الامنيه بحاجه كمان انه. نعم. اهلا وسهلا فيك استاذ روجيه سعد، رئيس جمعيه ناشطون لحمايه الحسون والطير البري. نشكر كل المعلومات اللي اعطيتنا اياها، حضورك ووقتك. بدي اشكر المشاهدين المتابعين، نلتقي فيكم بحلقات مقبله، تضلوا بخير.